اليوم غنديروا الكوريكسيون ان شاء الله ديال الامتحان ديال الوطني الموحد للبكالوريا من المسلك المهنيه الدوره العاديه ديال 2018. غنخدموا الدوسيي ديال كونطابيليتي. أستاذ حنا خدمنا صيفطوا لك داكشي اللي خدمنا. ما صيفطتوا ليا والو. عاوز نصيفطوا لك دابا. ودابا غنديروا الكوريكسيون ديالو. صيفطيه ليا حتى من بعد نشوفوا عاد نحطوا لكم الكوريكسيون. L'entreprise Atlas Bouchon, installée dans la zone industrielle de la ville de Salé depuis les années 1970, fabrique des bouchons à partir des planches de liège en vue de tenir la comptabilité. Les bouchons. Des bouchons. ديال القرعه اللي كيديروا القرعه ديال الفلين. En vue de tenir la comptabilité de gestion, le directeur des services de contrôle de gestion vous remet les documents suivants. أنا كيهضروا على واحد الشركة سميتها أطلس بوشون انستاليه في لا زون المنطقة الصناعية ديال سلا منذ 1970. كتصاب واحد الخطايات ديال القراعي ابارتيغ من الفلين واحد الخشب داك اللي كيكون في الشجره كيخرجوا منه داك الفلين هو اللي كيستعملوا باش كيصابوا هاد الخطايات. عطاونا دوكيومون نيميرو 1 البروسيسوس دو فابريكاسيون كيفاش كيصابوا هاد لي بوشون. اول حاجه كاين البريباراسيون. لي بلانش دو لييج سون séchées et ensuite nettoyées, extraction des salissures, poussières par bouillage dans des cuves remplies d'eau à température haute. Cette opération permet l'obtention des planches préparées qui passent directement à l'atelier d'usinage. Des déchets sans valeur nécessaire des frais d'évacuation. هنايا هاد لي بلونش اول حاجه كيشريو واحد الالواح ديال هاد لي لياج هما اللي كيصابوا ديال الفيلين كينشفوهم بعدا كيشمشوهم من بعد كينظفوهم كيحيدوا منهم الغبره ولا الوسخ اللي كيكون فيهم. من بعد كيدوزوهم في واحد بحال واحد الاوعيه اللي كيكون فيهم بحال كيغليوهم كيكون الماء سخون. من بعد شنو كيتصابوا هاد لي بلونش فاش كيغليوهم وكينشفوهم باس ديريكتومون في لاتوليي ديزيناج يعني كيمشيو نيشان لا ماشين. كاينين دي ديشي واحد لي ديشي كيبقاو لينا واحد البقايا كيبقاو لينا سون فالور نيسيسيتون دي فري ديفاكياسيون يعني كيبقاو لينا دوك البقايا اللي كيبقاو لينا كنخلصوا عليهم واحد لي فري باش كنحيدوهم ما كيبقاوش عندنا في لونتربريز. بيان سور هاد لي فري ديفاكياسيون ce sont des charges كتسيبورتيهم لونتربريز. من بعد كاين l'usinage. Les planches préparées passent dans une machine tubeuse كيدوزوهم في واحد لي ماشين بحال الانابيب. هاد لي ماشين كيقطعوا دي كوب لي بوشون دون ليبيسور دو لا بلانش كيقطعوا هذاك لي بلانش الواح الخشبيه على واحد السمك باش كيصابوا منهم لي بوشون. لي بوشون سون recouverts de paraffine كيزيدوا بارافين واحد الماده بحال الشحام ولا شي حاجه كيديروهم باش كيصابوا داك كيحسنوا ليهم الختم. lubrifiant pour améliorer leur étanchéité هو واحد الخاتم اللي كيديروا في داك الخطايا ولا داك البوشه. et envoyer son stockage intermédiaire à l'atelier suivant يعني هذوك لي بوشون فاش كيقطعوهم كيدوزوهم نيشان لاتولي سويفون اللي هو كونترول امبالاج.
ما كاينش واحد الستوك انترميديير من لوزيناج للكونترول ولومبالاج. كاين في الكونترول emballage les bouchons sont contrôlés et mis dans des sachets d'une capacité de 100 bouchons. من بعد كيكونتروليو هذوك لي بوشون اللي كيصابوهم كيفيريفيوهم واش مزيانين. فاش كيكونوا مزيانين كيديروهم في لي ساشي. كل خنشه كل ساشي فيها 100 بوشون 100 غطايه كيديروا فيها. Les sachets de bouchons sont stockés avant d'être vendus. يعني هاد لي ساشي اللي كيكونوا فيهم لي بوشون كيدوزوهم كيكون عندنا واحد ستوك ومن بعد عاد كيبيعوهم. هادو c'est-à-dire les documents ou les informations ديال البروسيسوس دو فابريكاسيون ديال لي بوشون. عطاونا كاين document 2 numéro 2 l'information relative au mois de mai 2017. عطاونا extrait de tableau de répartition des charges directes. كاينين عندنا les sections auxiliaires اللي هما entretien l'administration وعندنا les sections principales اللي هما approvisionnement préparation usinage contrôle emballage ومن بعد عندنا distribution. بالنسبه لي طوطو بريمير بالنسبه للونتروتيان عندنا 39600. بالنسبه للادمينستراسيون عندنا 47250. بالنسبه لابروفيزيونمون عندنا 24800. بالنسبه للبريباراسيون عندنا 197400. بالنسبه لليوزيناج عندنا 160200. بالنسبه للكونترول امبالاج عندنا 282900. بالنسبه للديستريبيسيون عندنا 127050. بالنسبه هنايا عطاونا لونتروتيان ولا لادمينستراسيون عطاونا لي بورسونتاج. بالنسبه للونتروتيان مع لادمينستراسيون عندنا 15%. بالنسبه لابروفيزيونمون عندنا 20%. بالنسبه للبريباراسيون عندنا 10%. ليوزيناج عندنا 20%. بالنسبه للكونترول امبالاج عندنا 20%. بالنسبه للديستريبيسيون عندنا 15%. الا جمعنا المجموع ديال هاد لي زيليمون كاملون غنلقاو 100%. بالنسبه لادمينستراسيون مع لونتروتيان عندنا 10%. بالنسبه لابروفيزيونمون عندنا 10%. بالنسبه للبريباراسيون عندنا 15%. بالنسبه لليوزيناج عندنا 20%. بالنسبه للكونترول اي امبالاج عندنا 15%. بالنسبه للديستريبيسيون عندنا 30%. هادو خاصنا نديرو خاصنا نحلو النظمه باش نحيدو هاد لي زيليمون اللي خاصهم يتحيدوا. لي سيكسيون اوكسيليير خاصهم ما يبقاوش عندنا. هذا غنخدموا الطابلو ديال ريبارتيسيون ديال لي شارج ديال. عطاونا ليطا دي اي موفمون دي ماتيير اي فورنيتور كونسومابل. عندنا لي زيليمون عندنا ستوكاج او بروميير 5 عندنا لي زاشا وعندنا الكونسوماسيون. بالنسبه عندنا لي بلونش دو لييج هما دوك الالواح ديال الفيلين. كان عندنا في النوبه في الاول كان عندنا ستوك في لو 1 5 عندنا 2000 كيلوغرام. بشحال الكيلوغرام 29.95 درهم للكيلوغرام. شحال شرينا 9800 كيلوغرام بشحال 23 درهم للكيلوغرام. والكونسوماسيون هي شحال غنستهلكوا ولا يا اما كنلقاو الكونسوماسيون ولا كنلقاو ديال لا ماتيير اللي غنحتاجو. هنايا غنحتاجو 10500. بالنسبه للبارافين البارافين هي ديك الماده ديال الشحم باش كيديروا لي بوشون باش يقدروا يديروا عليها الخاتم ولا طومبو. في لو 1 5 ما عندناش كاع ستوك. لاشا شرينا شحال شرينا 150000 درهم. وبالنسبه للكونسوماسيون عندنا 143200. بالنسبه هذا لا ماتيير اللي كنستعملوا. بالنسبه لي ساشي فيد هما دوك السيكان اللي كنديروا فيهم لي بوشون الغلايق. كان عندنا في النوبه الاولى في لو 1 5 عندنا ستوك ديال 76000 يونيتي. بالنسبه لي زاشا ما شريناش. بالنسبه للكونسوماسيون شحال كناخذوا منهم 48000 ساشي. او كو موين يونيتير بونديري الكموب c'est-à-dire le prix unitaire هو 0.4 درهم للساشي. هنا عندنا état et mouvement des sachets de bouchons. عندنا في ستوك لو 1 5 عندنا 4000 unité pour une valeur de 91600. بالنسبه لا برودكسيون عندنا
100000 unité. بالنسبه لي فونت كنبيعوا 50000 unité بشحال كل unité كدير ب 40 درهم. بالنسبه لا مان دوفر هما النومبر ديال لي زور اللي كيخدموا فيهم. بالنسبه للبريباراسيون خاصنا 3750 ساعه وكل ساعه كدير عندنا ب 16 درهم للساعه. بالنسبه للكونترول اونبالاج خاصنا 4000 ساعه بور اون فالور جلوبال ديال 80000 سيتادير 4000 كتقام علينا 80000 سيتادير الجلوبال. بالنسبه للفري ديفاكياسيون قلنا فاش كنشريو هاد الالواح ديال الفلين كيبقاو عندنا واحد البقايا. هادوك اللي دوك البقايا كتخلص عليهم الشركه، كتخلص عليهم واحد لي شارج باش كيحيدوا كتخرجوهم، حيت ما هادوك لي ديشي ما صالحين كتحيدهم للشركه، ولكن كتخلص عليهم باغ اكزومبل لي فري ديال الترونسبور. كتجيب الكاميو وكديروا هذوك بيان سور كتخلص هذاك. L'évacuation des déchets obtenus à l'occasion de la préparation des planches de liège coûte à l'entreprise 5250. يعني كتخلص داك الترونسبور اللي كتخلص عليه الشركه باش كيحيد هذاك الديشي كتخلص 5250 لكاع داك سيتادير لي ديشي اللي ما غاديش تخدم بهم الشركه. عطاونا هنا ليفالياسيون دو ستوك. شنو الميثود اللي غنستعملوا؟ tous les sorties des stocks sont évalués au coût moyen unitaire pondéré avec cumul de stock initial. هذه هي الميثود ديال ستوك اللي غنستعملوا. عطاونا دوكيومون نيميرو 3 analyse par variabilité. عندنا extrait de compte de produits et charges de l'exercice 2017. عندنا les ventes de biens et services produits عندنا 24 مليون. بالنسبه للريزولتا عندنا 4 مليون و800 الف. Autre information, le taux de la marge sur coût variable usuel est de 30%. Le chiffre d'affaires est réparti régulièrement sur les 12 mois de l'année. هاد les données فين بقاش غنستعملوهم في لا ميثود ديال لي كو بارسيال. غنصابوا واحد الطابلو ديال الريزولتا ديكسبلواتاسيون، غنحتاجوا فيها الشيفر دافير وغنحتاجوا فيها لو كو فاريابل اللي كيعطي باش كنحسبوا المارج سور كو فاريابل، كنقصوا من بعد الكو فيكس باش كيعطينا الريزولتا. انا غندير معكم الغابيل وغنشرح لكم كيفاش كنديروا الميثود. هذا بالنسبه لهذا الطابلو. بالنسبه عاوتاني هنا عطاونا الشيفر دافير اي ريبارتي ريغولييرمون سور 12 موا. غنستعملوا باش غنحسبوا لو سوي دو رونطابيليتي ومن بعد غنحسبوا لانديس دو سيكوريتي. حتى هو غندير معكم غابيل وغنشوفوا الميثود كيفاش كنحسبوه. travail à faire. شنو اللي مطلوب منكم اش غديروا؟ اول حاجه compléter le tableau de répartition des charges indirectes. Deuxièmement, présenter sous forme de tableau le calcul du coût d'achat des planches de liège ou l'inventaire permanent des planches de liège. Troisièmement, présenter sous forme de tableau le calcul de coût de production des sachets de bouchons ou l'inventaire permanent des sachets de bouchons. Quatrièmement, présenter sous forme de tableau le calcul de coût de revient des sachets de bouchons ou le calcul de résultats analytiques sur les sachets de bouchons. Cinquièmement, présenter le compte d'exploitation différentiel simplifié. هذا هو اللي غنستعملوا فيه هاد لي زيليمون اللي كاينين في الدوكيومون نيميرو 3 اللي هو l'analyse par variabilité. Sixièmement, calculer et interpréter le seuil de rentabilité ou l'indice de sécurité. هاد cinquième ou sixième غندير معكم غابيل وغنخدموا هاد لي كيسيون اللي في l'examen national. هنا طابلو ديال الريبارتيسيون. هنايا
عطاونا هاد لي زيليمون، خاصنا نعمروا لونتروتيان و لادمينستراسيون، خاصنا نلقاو لونتروتيان شحال كتساوي ونلقاو لادمينستراسيون شحال كتساوي، كنحلوا النظمه و كتسمى ريبريزونطاسيون ريسيبروك، كنحلوا هادو كنديروا توتال ديال ريبارتيسيون. هنايا عطاونا لا ناتور دو لونيتي. هادو لي زيليمون راه ما عطاوهم ليناش في الاول، هاد لي زيليمون راه ما عطاوهم ليناش في الاول. هنايا راه خاصكم تردوا البال، هنايا في الطابلو الاولاني ما عطاوناش هذاك لي زيليمون ديال لا ناتور و لو كو داكشي، وهنايا واحد ليليمون ما عاطيني ليناش اللي هو هاد 6000 ساعه. دائما خاصكم تردوا البال الورقه الامتحان. هنايا عطاونا لا ناتور دو لونيتي دو نوف. بالنسبه لابروفيزيونمون قالوا لنا 1 كيلو غرام دو بلونش دو لييج اشتي. هنا هي لا ناتور ديال لونيتي دوفر. بالنسبه للبريباراسيون 1 كيلوغرام دو بلونش دو لييج اتيليزي. هنا فاش كنشريوه وهنا داكشي اللي كنستعملوه. بالنسبه لي زيناج 1 اور دو ماشين. هاد 6000 راه ما عاطينها ليناش. كل الى ما شفتوش هاد الطابلو اللي عاطينا في لانكس راه ما يمكن لكمش تخدموا، حيت هنايا ما ذاكرين ليناش في لينونسي 6000 ساعه ديال لوزيناج. بالنسبه للكونترول اون بالاج عطاونا ان ساشي اوبتونو. بالنسبه للديستريبيسيون عطاونا 100 درهم دو فونت. هنايا لا ناتور ديال النومبر ديال لي زونيتي دوف خاصنا نلقاوهم، وخاصنا نلقاو لو كو دو لونيتي دوفر اللي خاصنا كنقسموه توتال كنقسموه على النومبر كيعطينا لو كو دونيتي دوفر. هنا عطاونا هاد كيعطيكم هاد ليسباس كالكول دو جوستيفيكاسيون دو بريستاسيون ريسيبروك. هنا فاش كنحلوا النظمه يعني هاد الورقه اللي كتكون في الورقه ديال المعطيات كتحسبوا فيها. هنايا راه عطاوكم باش ديروا الكالكول بلا ما تعاودوا تراسيو هاد الطابلو، خاصكم تخدموا في هاد الورقه وبيان سور تجوستيفيو لي كالكول ديالكم في هاد البلاصه. نرجعوا لينونسي باش نقدروا نخدموا النظمه، نحلوا النظمه. اول حاجه الطابلو عندنا هنايا في السيكسيون اوكسيليير عندنا اونتروتيان و ادمينستراسيون، وهنايا لتحت عندنا اونتروتيان مع لادمينستراسيون. غنشوفوا اول حاجه نبداو بلونتروتيان مع لونتروتيان. يعني او كتساوي لينا 39600 زائد 10% مناش من لادمينستراسيون. هذه اول حاجه. وعندنا اللي هي لادمينستراسيون كتساوي 47250 زائد 15% مناش من لونتروتيان. دائما هاد النظمه ما خاصكمش تغلطوا فيها، دائما كتكون تبادليه. لونتروتيان ايغال 39600 زائد 10 مناش من لادمينستراسيون، وعندنا لادمينستراسيون كتساوي 47250 زائد 15 مناش من لونتروتيان. هذه اول حاجه خاصنا نحلوا النظمه. ها هي النظمه كيفاش كنحلوها. عندنا او كتساوي 39600 زائد 10 مناش من وعندنا كتساوي 47250 زائد 15 مناش من او. نعم هاد بعد نديرو في الواسخ ما نكتبوهمش، ما كنكتبوا الخارج نيشان في الطابلو في الطابلو، ولكن خاصك تجيستيفي لي كالكول ديالك، خاصك توريهم الميثود كيفاش حسبتي. عطاونا فين جوستيفي. ها هي الورقه، ها هي راه وريتك فين غتجيستيفي الكالكول ديالك في الطابلو باش ما يضيع لكمش الوقت باش تراسي الطابلو وداك الشيء. هما كيعطيوك الورقه ها هي عاطين ياك صح. وهنا لتحت خاصك كيعطيك فين تجيستيفي. ها هي الكالكول صح. بلا ما تعاود تراسيه باش ما يضيع لكش الوقت. غتعمر هنا صح. ولكن باش تجيستيفي الحساب داكشي اللي حسبتي خاصك ديرو هنايا. صح. دونك عندنا او كتساوي 39600 زائد 10 مناش من لادمينستراسيون، وعندنا لادمينستراسيون كتساوي 47250 زائد 15 مناش من لونتروتيان. كيكونوا عندنا كل وحده فيها جوج المجاهيل، خاصنا كنعوضوا بوحده في الاخرى.
غنبداو بلونتروتيان، نعوضوا القيمه ديال ا هنايا في البلاصه ديالها. عندنا او كتساوي 39600 زائد 10% مناش ا كنعوضوها بهذه القيمه ديالها. عندنا 47250 زائد 15% مناش من او. عندنا 39600 زائد 0.1 ديالها ضربناها في 47250 كتعطينا 4725. وعندنا 0.1 ديالها ضربناها في 0.15 او كتعطينا 0.015 او. هنا كنجمعوا هنايا 39600 غنزيدوها على 4725 غتعطينا 44325. وهنا غتبقى عندنا 0.015 او. هاد ناقص هاد 0.015 او الا ديناها الجهه الاخرى غتولي لنا ناقص. دونك اش تولي عندنا؟ غتولي عندنا او ناقص 0.015 او كتساوي لينا 44325. واحد ناقص 0.015 كتعطينا 0.985 او كتساوي 44325. او اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 44325 مقسومه على 0.985. الا عوضنا الا حسبنا في كالكولاتريس كنلقاو او كتساوي لنا 45000. ها حنا لقينا او غنمشيو غنعوضوها في البلاصه ديالها. عندنا ا كتساوي لنا لادمينستراسيون كتساوي لنا 47250 زائد 15% مناش من او كنعوضوها بالقيمه ديالها اللي هي 45000. كتولي عندنا 47250 زائد 0.15 في 45000. الا شحال كتعطينا؟ كتولي عندنا 47250 زائد 6750 اللي كتعطينا مجموع ديالها 54000. كنمشيو للطابلو ديالنا كنحطوا عندنا لونتروتيان مع لونتروتيان، عندنا الكولون مع لا لين ديال لونتروتيان كنحطوا 45000. هنا لقينا 45 ولكن كنحطوها بلو سين موان حيت غنخص نستعملوها باش نلقاو هنا زيرو. بالنسبه لادمينستراسيون غنمشيو للكولون ديال لادمينستراسيون مع لا لين ديال لادمينستراسيون غنحطوا القيمه ديال 54000 ولكن غنحطوها بالموان. مزيان، لقينا دابا لونتروتيان شحال كتساوي ولادمينستراسيون شحال كتساوي. هنا من بعد دابا خاصنا نديروا لا ريبارتيسيون ديالها. لا ريبارتيسيون ديال 45000 كنقسموها. هنا 15% منها كتساوي لينا 6750. 20% من 45000 كتساوي لنا 9000. 10% من 45000 كتساوي لنا 4500. 20000 20% كتساوي لنا 9000. 20% كتساوي لنا 9000. 15% كتساوي لنا 6750. هنا هذه درنا ليها لا ريبارتيسيون ديالها. بالنسبه لادمينستراسيون عندنا 54000. 10% من 54000 كتعطينا 5400. هنا عاوتاني 10% تعطينا 5400. هنا بالنسبه للبريباراسيون عندنا 8100. بالنسبه لليزيناج عندنا 10800 اللي هي 20%. هنايا عندنا 15% هي 8100. بالنسبه للديستريبيسيون عندنا 30% اللي هي 16200. هنا درنا الريبارتيسيون ديال هاد 54000. هنا دابا نديرو توتال ديال الريبارتيسيون. عندنا 39600 الا نقصنا منها 45000 وزدنا عليها 5400 غتخرج لينا زيرو. ها هو لونتروتيان ما بقاش عندنا. كانت عندنا في النوبه الاولى كانوا عندنا هاد لي مونطون في الاخر ولا عندنا زيرو. ليليميناسيون ما بقاوش عندنا. بالنسبه لادمينستراسيون عندنا 47250 زدنا عليها 6750 غنقصوا منها 54000 غتولي عندنا زيرو. ها هي لادمينستراسيون ما بقاتش عندنا. هنا بالنسبه لابروفيزيونمون عندنا 24800 غنزيدوا عليها 9000 غنزيدوا عليها 5400 غتعطينا 39200. بالنسبه للبريباراسيون عندنا 197400 غنزيدوا عليها 4500 غنزيدوا عليها 8100 غتولي عندنا مجموع ديال 210000.
بالنسبه للزيناج عندنا 160200 غنزيدوا عليها 9000 غنزيدوا عليها 10800 غتولي عندنا المجموع ديال 180000. بالنسبه للكونترول اي امبالاج عندنا 282900 غنزيدوا عليها 9000 غنزيدوا عليها 8100 غتعطينا المجموع ديال 300000. بالنسبه للديستريبيسيون عندنا 127050 غنزيدوا عليها 6750 غنزيدوا عليها 16200 غتعطينا المجموع ديال 150000. هنا عندنا لا ناتور ديال لونيتي دوفر. عندنا بالنسبه لابروفيزيونمون عندنا 1 كيلوغرام دو بلونش دو لييج اش تي. داك شحال الالواح ديال الخشبيه كنشريو. غنرجعوا لينونسي نشوفوا شحال كنشريو. شحال شرينا 9800. هذا هو اللي نحطو في لا ناتور. ها هو حطينا 9800. بالنسبه للبريباراسيون 1 كيلوغرام دو بلونش دو لييج utilisé. غنمشيو للبلونش دو لييج وغنمشيو ليتيليزاسيون. ليتيليزاسيون هي الكونسوماسيون. هنايا بالنسبه للكونسوماسيون عندنا 10500 كيلوغرام. هذاك الشيء هو اللي كنستعملوا من الالواح الخشبيه اللي كانوا عندنا، سيتادير كان عندنا ديجا ستوك وزدنا عليه شرينا، كيولي عندنا واحد المجموع اللي كنستهلكوا ديال 10500. بالنسبه ليزيناج قال لك 1 اور دو ماشين اللي هي 6000. هنا الا لاحظتوا هنايا في الطابلو الاول راه ما عاطيناش، ولكن الا مشينا لانكس راه غنلقاو بانهم راه ديجا قالوا لنا بانها 6000 ساعه. ها هي 6000 ساعه، راه ما قالوها ليناش في لينونسي ولكن دايرين ليها لينا في لانكس. ندوزو للكونترول اي امبالاج. قال لك ان ساشي اوبتوني هي 48000 راه جبناها من لينونسي. هما البرودكسيون شحال عندنا 48000 راه كاينه هنا وكاينه هنا. لي ساشي اللي كيكونوا عندنا اللي كنعمروهم هما اللي كيكون عندنا لا برودكسيون، يعني لي ساشي فيد اللي كيكونوا عندنا في الكونسوماسيون هما اللي كنلقاو في البرودكسيون هي 48000. هادو هما لي ساشي اللي كيكونوا عندنا اللي كنعمروا بهم لي بوشون وهما اللي كنلقاوهم في البرودكسيون فينال. بالنسبه للديستريبيسيون قالوا لنا 100 درهم دو فونت. 100 درهم ها هما الفونت راه عطاونا في لينونسي. قالوا لنا لي فونت عندنا 50000 يونيتي. 50000 بشحال؟ ب 40 درهم. ها هي 50000 الا ضربناها في 40 درهم غتعطينا جوج المليون. قالوا لنا هنا 100 درهم دو فونت، خاصنا نقسموها على 100 غتبقى لينا في الاخر غتبقى لينا 20000. ها حنا لقينا نومبر دي زونيتي دوفر لقيناهم. دابا خاصنا نحسبوا لو كو دو لونيتي دوفر. كيفاش كنحسبوها؟ عندنا هنايا 39200 غنقسموها على 9800 اللي غتعطينا 4. هنايا بالنسبه للبريباراسيون عندنا 210000 غنقسموها على 10500 غتعطينا 20. بالنسبه لليوزيناج عندنا 180000 غنقسموها على 6000 غتعطينا 30. بالنسبه للكونترول امبالاج عندنا 300000 غنقسموها على 48000 غتعطينا 6.25. بالنسبه للديستريبيسيون عندنا 150000 الا قسمناها على 20000 غتعطينا 7.5. ها حنا سالينا طابلو ديال الريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت. هذه الكيستيون الاولى. قال لك كومبليتي لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. دابا ندوزو نصابو لو كالكول du coût d'achat des planches de liège او الكو d'achat سيتادير كيكون فيه لي شارج ديريكت اللي هو البري داشا باش شرينا لي بلونش وكيكونوا فيه لي شارج انديريكت
اللي كنجيبوهم من الطابلو ديال الريبارتيسيون. عندنا الكو داشا دي بلونش دو ليج، عندنا لي زيليمون كنحطوهم هنايا، كاينين عندنا الكونتيتي، عندنا البري يونيتير، عندنا المونطون. قلنا كاينين عندنا لي شارج ديراكت اللي هما البري داشا باش شرينا هذوك الالواح ديال الفيلين، وعندنا دي شارج انديريكت اللي هما لي فري دابروفيزيونمون. بالنسبه للبري داشا، البري داشا غنمشيو لينونسي نشوفوا البري داشا بشحال شرينا. البري داشا ها هي، شرينا 9800 كيلو، شريناها بشحال؟ شريناها ب 23 درهم للكيلوغرام. هادي هما لي زيليمون عندنا، راه عندنا في لينونسي، خاص كنهزوهم تيل كيل. هذاك هو اللي سو سون دي شارج ديراكت. بالنسبه لي شارج انديريكت كنجيبوهم، لي شارج انديريكت كنجيبوهم من طابلو ديال الريبارتيسيون. هنايا عندنا طابلو ديال الريبارتيسيون، عندنا شحال عندنا من ساعه، عندنا في النومبر ديال لي زينيتي دوفر كنحطوهم في الكونتيتي، وفي البري يونيتير كنحطو لو كو دو لونيتي دوفر. هي عندنا 9800 كيلو، وشحال كنزيدوا عليهم؟ كنزيدوا عليهم لي شارج ديراكت 4 دراهم. هنايا اول حاجه البري داشا عندنا 9800 كيلو، الا ضربناها في 23 درهم غتعطينا 225400. بالنسبه لابروفيزيونمون عندنا 9800 ضربناها في 4 تعطينا 39200. هنايا راه كناخذوا هاد الكولون كناخذوه تالكين كنحطوه في النوبه الاولى، كنديروا 39200 مقسومه على 9800 كتعطينا 4. دابا كنديروا 9800 الا ضربناها في 4 كتعطينا 33200. داكشي اللي عندنا في سيكسيون دابروفيزيونمون هو اللي كنحطوه هنا. بالنسبه للكو داشا، الكو داشا عندنا شحال عندنا 9800 كيلو هي اللي كتبقى عندنا. وبالنسبه لهنا في المونطون عندنا 225400 غنزيدوا عليها 39200 غتعطينا المجموع ديال 264600. 264600 الا قسمناها على 9800 غتعطينا لو بري يونيتير اللي هو 27. هي كانت عندنا 23 درهم لي شارج ديريكت، وزدنا عليها 4 دراهم ديال لي شارج انديريكت اللي كيعطينا المجموع ديال 27 درهم. ندوزو نشوفوا الكيسيون الاخرى. établir l'inventaire permanent des planches de liège. خاصنا نصابوا l'inventaire permanent. l'inventaire permanent كيكون عندنا بحال هكا، كيكون عندنا سو فورم ديال الطابلو، كيكون عندنا لي بولي، كيكون عندنا الكونتيتي بري يونيتير المونطون، وكيكون عندنا لي بولي كونتيتي البري يونيتير مونطون. شنو كيكون عندنا في الجهه الاولى؟ كيكون عندنا ستوك انيسيال كنزيدوا عليه لونطري، هنا كيعطينا التوتال. في لوتر كوتي الجهه الاخرى كيكونوا عندنا لي سورتي ولا الكونسوماسيون ولا لوتيليزاسيون، كيبقى عندنا ستوك فينال المجموع ديالهم كيعطينا توتال. نمشيو نشوفوا ستوك انيسيال اشنو قالوا لنا في لينونسي. ستوك انيسيال اشنو كان عندنا؟ ستوك انيسيال عندنا 2000 كيلوغرام بشحال؟ ب 29.95. هذا هو الاول غنحطوه، يعني الستوك الاولاني اللي كان عندنا 2000 كيلوغرام ب 29.95 غيعطينا المجموع ديال 59900. لونطري هو داكشي اللي شرينا. لونطري كنمشيو للطابلو ديال الكو داشا. الطابلو ديال الكو داشا هما دوك لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت كيعطيونا المجموع ديال 27 درهم. يعني كنحطوهم هنا نيشان هذاك لانيم كنحطوه هنايا. عندنا 9800 كيلو بشحال؟ ب 27. المجموع كيعطينا 39200. هذه كناخذوها من الكو داشا اللي يلاه حسبنا. هنا مجموع كانت عندنا 2000 كيلوغرام، زدنا عليها 9800 غيعطينا المجموع ديال 11800 كيلوغرام. كان عندنا ستوك انيسيال وزدنا شرينا، غيولي عندنا المجموع سيتادير ستوك انيسيال بلس لونطري اللي هو 11800.
بالنسبه لي مونطون هنا عندنا 59900 زدنا عليها 39200 غتعطينا المجموع ديال هنايا شوف كالكول تسعود وخمسين ألف وتسعمية إلا زدنا عليها 39200 2000 فوا 22000 22.95 52 وهنا 9800 إلا ضربناها 27 هنا خاص تكون 264,600 هنا كالكولات. دابا نعاود نصلح المونطون. هنا في المجموع غتعطينا 59,900 غنزيدو عليها 264,600 اللي عطينا مجموع ديال 234,500. هنا تنعاود نصلحها لكم قبل ما نصيفط لكم الكوريجي. بالنسبه هنا سالينا مع ستوك انيسيال ومع لونطري حسبنا التوتال. غنشوفوا السورتي هي الكونسوماسيون. نمشيو للكونسوماسيون. الكونسوماسيون هنا عندنا 10,500 هو اللي غنحطو في السورتي. يا اما كنستعملوا السورتي ولا الكونسوماسيون ولا ليوتيليزاسيون. هادو هما لي تيرم اللي كنستعملوا. بيان سور هنايا كنستعملوا لو كو موين يونيتير بونديري اللي لقيناه هو 27 درهم فاصله 50. هو اللي كنحطو هنايا في الجهه الاخرى، هو اللي كنحطوه في السورتي، هو اللي كنحطوه في ستوك فينال، هو اللي كنحطوه في التوتال. هنايا عندنا السورتي عندنا ولا الكونسوماسيون اللي هي 10,500. خاصنا نشوفوا ستوك فينال شحال كيبقى لينا. عندنا 200,000 عندنا 2000 غنزيدو عليها 9800 شحال تعطينا؟ تعطينا 11,800. شحال غنستعملوا منها 10,500. شحال تبقى لينا؟ غتبقى لينا 1300 الا غنحطوه في ستوك فينال. يعني كان عندنا ستوك انيسيال زدنا عليه لي زاشا اللي درنا وكونسومينا منه، غيبقى لينا بيان سور ستوك فينال. ستوك فينال شحال غنديروه؟ حتى هو غنديروه ب 27.5 اللي هو الكو موين يونيتير بونديري اللي لقيناه هنايا. هنا 10,500 الا ضربناه في 27.5 غتعطينا 288,750. وإلا ضربنا 1300 ضربناه في 27.5 غتعطينا 35,750. هنا مجموع الا جبنا 10,500 الا زدنا عليها 1300 غتعطينا 11,800. بالنسبه للمونطون الا جمعنا 288,750 زدنا عليها 35,750 غتعطينا 324,500. ردوا بالكم دائما هنا خاصنا نلقاو ليكيليبر. هذا الشيء اللي عندنا في ستوك انيسيال بلس لونطري هو اللي خاصنا نلقاو في السورتي بلس ستوك فينال. نشوفوا الكيسيون الاخرى. عندنا قال لك بريزونتي سو فورم دو تابلو لو كالكول ديال لو كو دو برودكسيون دي ساشي دو بوشون. خاصنا نصابوا او صابنا الكو داشا، صابنا لانفونتير بيرمانون ديال البلونش دو لياج. دابا خاصنا نصابوا الكو دو برودكسيون. بالنسبه للكود برودكسيون حتى هو كيكونوا فيه شنو كيكون فيه؟ كيكون فيه لا ماتيير بروميير، كيكونوا فيه لي فورنيتور اللي غنشريو. باغ اكزومبل هنا عندنا هما لي ساشي، هما دوك الاكياس اللي غنديروا فيهم لي بوشون. عندنا المان دوفر ديال لاتوليي بريباراسيون،
عندنا المان دوفر ديال لاتوليي ديال الكونترول امبالاج. هادو كاملهم يلاه سون دي شارج ديراكت. ولي شارج انديريكت كنجيبوهم من طابلو دو ريبارتيسيون. نبداو بلي بلونش دو لييج. لي بلونش دو لييج هما الماتيير بروميير. الماتيير بروميير منين غناخدو لا لين ديال اللي حسبنا في لانفونتير بيرمانون. هنايا عندنا 10500 كيلو بشحال ب 27.5. المونطون جلوبال اللي هو 288750. هاد لا لين كنحطوها هي اللي كنحطو هنايا في البلونش دو لييج. اول حاجه كنزيدو هنايا عندنا البارافين هو ديك الماده اللي كنستعملوه باش كنديروا تشحيم ديال هاد لي بوشون باش كنديروا كيسهلوا لنا العمليه ديال الخاتم. هنايا عندنا المونطون اللي عندنا الكونسوماسيون عندنا 143200. هذا عطاونا غير المونطون جلوبال، ما عطاوناش الكونتيتي وما عطاوناش لو بري يونيتير. هنا كنجيو كنحطوه نيشان عندنا 143200. ندوزو نحسبوا لي ساشي فيد، هما دوك الاكياس اللي كيشريو اللي كيديروا فيهم لي بوشون فاش كيصاوبوهم. شحال شراو عندنا هنايا بالنسبه للكونسوماسيون ديال لي ساشي فيد عندنا 48000 ساشي كيس. كل الكيس لو بري ديالو هو 0.4. هنا كنحطوهم نيشان عندنا 48000 غنضربوها في 0.4 غتعطينا 19200. ندوزو المان دوفر ديال لاتوليي دو بريباراسيون، هما السوايع اللي كنستعملو في لاتوليي ديال البريباراسيون. عندنا بالنسبه للبريباراسيون خاصنا 3750 ساعه، كل ساعه كدير عندنا ب 16 درهم. هادو كنحطوهم ساهلين. عندنا 3750 ضربناها في 16 غتعطينا 60000. غندوزو المان دوفر ديال لاتوليي ديال لومبالاج. بالنسبه للومبالاج عندنا 4000 ساعه. هنايا ما عطاوناش لو بري يونيتير ديال الساعه، عطانا لا فالور جلوبال ساهله. كنحطوه هنايا عندنا 4000 وهنايا عندنا 80000 اللي هو المونطون جلوبال. الا قبضنا 80000 قسمناه على 4000 غتعطينا 20. عندنا هنا لي فري ديفاكياسيون. قالوا لنا لي فري هنا لا نوسيون ديال يعني هذوك لي ديشي داك البقايا اللي ما كنستعملوهمش كتخلص الشركه كتخلص عليهم واحد لي شارج ديال لو كو ولا لي فري ديفاكياسيون 5250. هادو سون دي شارج حتى هما خاصنا نزيدوهم. هنايا الفري ديفاكياسيون عطاونا المونطون جلوبال، هنايا غنديروا 5250. هادو يلا سالينا دابا لي شارج ديريكت. غندوزو لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت غنمشيو للطابلو ديال ريبارتيسيون. هاد سيكسيون ديال لابروفيزيونمون راه استعملناها في الكو داشا. اشنو اللي غيبقى لينا؟ غيبقى لينا هاد ثلاثه. غيبقى لينا البريباراسيون، غيبقى لينا لوزيناج، وغيبقى لينا الكونترول. الديستريبيسيون ما نستعملوه حتى لو كو دو روفيان، هذا نستعملوه. هنايا اول حاجه عندنا بالنسبه للبريباراسيون شحال خاصنا 10500 كيلوغرام. كل كيلوغرام شحال كيدير لينا ديال لونيتي لو كو دونيتي عندنا 20 درهم. الا ضربنا 10500 ضربناها في 20 غتعطينا هي 210000. بالنسبه لليزيناج عندنا 6000 ساعه، الا ضربناها في 30 غتعطينا 180000. بالنسبه للكونترول امبالاج عندنا 48000، الا ضربناها في 6.25 غتعطينا 300000. هادو هما لي زيليمون اللي غيكونوا عندنا في لي شارج انديريكت. كنهزهم كنحطهم ما كنبدلوا والو. عندنا 10500 ضربناها في 20 غتعطينا 210000. 6000 ضربناها في 30 غتعطينا 180000. عندنا 48000 ضربناها في 6.25 غتعطينا 300000. بالنسبه لهنا الكو توتال التوتال عندنا خاصنا نمشيو نشوفوا في لي نونسي. دائما نردوا بالنا لي نونسي. هنا لا برودكسيون ها هي عندنا 48000 هما هذوك لي صاك اللي غنديروا فيهم هذوك لي بوشون اللي صابنا.
وقلنا كل بوشون راه فيها 100 ديال كل ساشي فيه 100 بوشون. بيان سور هنايا كنجمعوا لي مونطون، غنجمعوا عندنا 288750 غنزيدوا عليها 143200 غنزيدوا عليها 19200 غنزيدوا عليها 60000 غنزيدوا عليها 80000 غنزيدوا عليها 5250 غنزيدوا عليها 210000 غنزيدوا عليها 180000 غنزيدوا عليها 300000 اللي غتعطينا المجموع ديال 1,286,400. إلا قسمناها على 48000 غتعطينا 26.80، سيتادير لو كود برودكسيون. يعني بشحال كيتقام علينا هاد لي ساشي اللي كيكونوا فيهم لي بوشون باش صاوبنا هاد الكود برودكسيون. شنو كنحتاجوا لي بلونش اللي هما دوك الالواح ديال الفيلين، وكنزيدوا عليهم البارافين اللي هي ديك الماده اللي كنشحموا بها باش كنسهلوا العمليه ديال الختم ديال لي بوشون. كنديروا فيهم اللوغو ديال ولا الختم ديال المؤسسه. لي ساشي فيد هما دوك هما دوك الاكياس اللي كنديروا فيهم دوك لي بوشون فاش كنصاوبوا. كنحتاجوا العدد ديال الساعات ديال في لاتولي ديال البريباراسيون، وكنستعملوا النومبر ديال لي زور ديال لاتولي ديال الكونترول اي امبالاج. هادو سو سون دي شارج ديريكت. وعاد كنجيبوا لي شارج انديريكت اللي هما المصاريف اللي كيكونوا في لاتولي ديال البريباراسيون وديال ليزيناج وديال الكونترول اي امبالاج. دابا صابنا وصلنا لكو دو برودكسيون. غنشوفوا الكيسيون اللي موراها. الكيسيون اللي موراها هي عطاونا هنايا، عطاونا لانفونتير بيرمانون دي ساشي دو بوشون. هنا في النوبه الاولى صابنا لانفونتير بيرمانون ديال لي بلونش دو لييج، هما دوك الاخشاب ديال الفيلين. دابا غنديروا لانفونتير ديال لي ساشي. لي ساشي نشوفوا في النوبه الاولى شحال كانوا عندنا في لي ساشي. في النوبه الاولى كانوا عندنا لي ساشي فيد، كانوا عندنا ستوك انيسيال. هنايا كان عندنا 4000 وغنزيدوا عليها 48 ديال البرودكسيون. وبالنسبه لي سورتي هما لي فونت. وغنشوفوا ستوك فينال. ستوك انيسيال عندنا هو 4000. هو بالنسبه عندنا كان عندنا في لو 1 5 كان عندنا واحد لو ستوك ديال 4000 انيتي. بشحال لا فالور جلوبال عندنا 91600 هو الاول. غنحطوا هنا 4000 وهنا المونطون جلوبال 91600. الا قبضنا 91600 قسمنا على 4000 غتعطينا 22.9. بالنسبه لونطري هما كنمشيو الطابلو ديال البرودكسيون، كنهزوا هاد لا لين كامله كنحطوها. عندنا هنا 48000 عندنا بشحال 26.80. المونطون جلوبال 1,286,400. هذاك هو اللي كنحطوه هنايا، هو داكشي لا برودكسيون هو لونطري. هنا كنجمعوا التوتال. عندنا 4000 زائد 48000 كتعطينا 52000. عندنا 91600 الا زدنا عليها 1,286,400 غتعطينا المونطون ديال 1,378,000 اللي الا قسمناها على التوتال اللي هي 52000 غتولي عندنا 26.5. هذا هو الكميوب اللي غنستعملو في الستوك. هذا الكميوب اللي لقيناه هنا هو اللي كنستعملوه في الجهه الاخرى، هو اللي كنستعملوه في الستوك في السورتي، هو اللي كنستعملوه في الستوك فينال، هو اللي كنستعملوه في التوتال. غنمشيو لي سورتي. لي سورتي هما لي فونت. داكشي اللي صابنا كان عندنا ديجا ستوك وزدنا حنايا درنا واحد لا برودكسيون، درنا واحد الانتاج. هذاك ستوك وداكشي اللي نتجنا غنبيعوا منه. شحال غنبيعوا منه؟ غنبيعوا منه 50000. 50000 هو داكشي هو السورتي، هي اللي غتكون السورتي ديال هاد لي ساشي دو بوشون. عندنا 50000 بيان سور غنضربوها في 26.5 اللي هو الكميب اللي حسبنا دابا غتعطينا 1,325,000. بالنسبه للستوك فينال، ستوك فينال كي غنحسبوه؟ ستوك فينال عندنا 4000 زدنا عليها 48000
هي شحال تعطينا 52000. شحال غنبيعوا منها 50000. غتبقى لينا 2000. 2000 هو ستوك فينال اللي غيبقى لينا ديال لي ساشي دو بوشون. بالنسبه لهنا عندنا 50000 زائد 2000 غتعطينا 52000. هنايا عندنا 1,325,000 زدنا عليها 53,000 غتعطينا المجموع ديال 1,378,000. إلا قسمناها على 52,000 غتعطينا 26.50. إلا لاحظنا هنايا توتال ديال ستوك انيسيال بلس لونطري هو توتال ديال سورتي بلس ستوك فينال. هنا دائما خاصنا نشوف نفيريفي واش كاين عندنا ليكيليبر ولا لا. دابا غندوزو للكيسيون الاخرى. صابنا الكو داشا، صابنا الكو داشا، صابنا لانفونتير بيرمانون ديال لي بلانش دو لييج، صابنا الكو دو برودكسيون دي ساشي دو بوشون، صابنا لانفونتير بيرمانون دي ساشي دو بوشون. دابا غنصاوبو قال لك بريزونتي سو فورم دو تابلو لو كالكول دو كو دو ريفيان دي ساشي دو بوشون. دابا غنحسبوا لو كو دو ريفيان، يعني القيمه بشحال كيتقاموا علينا هاد لي ساشي اللي فيهم لي بوشون. عندنا الكو دو ريفيان دي ساشي دو بوشون، عندنا كنصابو سو فورم ديال الطابلو، كيكون عندنا لي بولي، كيكون عندنا الكونتيتي بري يونيتير مونطون. بالنسبه كنبداو دائما اي في كاع المراحل كيكونوا عندنا لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت هما لو كو دو برودكسيون دي شاسي فوندو. شحال عندنا 50,000. شحال كتقام علينا؟ كتقام علينا ب 26.5. المجموع اللي عندنا 1,325,000. منين جبناه من لانفونتير بيرمانون دي ساشي. هاد لالين كنجيبوها كنحطوها دائما. الا كتلاحظوا راه لي طابلو راه عندهم علاقه. هاد الطابلو ديال لانفونتير بيرمانون هو اللي كنستعملوه في لو كو دو ريفيان. هادو اللي حسبنا دابا. يلاه لي شارج ديريكت. كاينين واحد لي شارج انديريكت اللي هما لي فري دو ديستريبيسيون. لي فري دو ديستريبيسيون ملي غنمشيو غنجيبوهم من الطابلو ديال ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت. يعني هنا استعملنا لابروفيزيونمون فاش استعملناها في الكو داشا، وبالنسبه للبريباراسيون ولوزيناج والكونترول وامبالاج استعملناهم فاش؟ استعملناهم في الكو دو برودكسيون. بقى لينا هنايا الديستريبيسيون. الديستريبيسيون هو اللي غنستعملو في لو كو دو ريفيان. اشنو عندنا بالنسبه النومبر دي زونيتي دوفر عندنا 20,000 اللي هو غنحطو في الكونتيتي، وبالنسبه للكو دو لونيتي دوفر اللي عندنا 7.5 غنحطوه فين؟ غنحطوه في لو بري يونيتير. الا ضربنا 20,000 ضربناها في 7.5 غتعطينا 150,000. ها هي حطينا هنايا بالنسبه لي فري دو ديستريبيسيون عندنا 20,000، عندنا 7.5 غتعطينا 150,000. بالنسبه هنا عندنا لي زيليمون هنايا لو كو دو ريفيان. لو كو دو ريفيان هما شحال الكونتيتي ديال لي ساك اللي غنبيعو. بالنسبه للكونتيتي ديال لي ساك اللي غنبيعو هما 50,000. هنايا ها هما راه عندنا 50,000 هما لي ساك اللي غنبيعو اللي هنايا هما اللي غيكونوا عندنا في لو كو دو ريفيان. ها هي عندنا المجموع عندنا 50,000 هما اللي غنبيعو لي ساشي. هنايا عندنا 1,325,000 الا زدنا عليها 150,000 غتعطينا 1,475,000. هاد 1,475,000 الا قبطناها قسمناها على 50,000 غتعطينا 29.5. يعني بشحال قيمه التكلفه، بشحال كتقام علينا هاد لي ساك. كيتقام علينا كل ساك كيتقام علينا ب 29.5. صابنا دابا لو كو دو ريفيان، يعني بشحال التكلفه الاجماليه ديال لي ساشي. دابا من بعد غندوزو باش نحسبوا الريزولتا اناليتيك. غنحسبوا دابا le résultat analytique sur les sachets de bouchons. عندنا
الريزولتا اناليتيك سور لي ساشي دو بوشون، عندنا لي بولي دائما كان لي بولي كونتيتي، عندنا بري يونيتير، عندنا المونطون. بالنسبه لو بري دو روفيان، لو بري دو روفيان هو لو شيفر دافير. لو شيفر دافير شحال عندنا؟ عندنا هنايا راه عندنا سيتادير كنبيعوا 50000 يونيتي بشحال؟ ب 40 درهم. كل يونيتي ب 40 درهم، غنضربوا 50000 في 40 غتعطينا 2 المليون. وبالنسبه لو كو دو روفيان، لو كو دو روفيان ملي غنجيبوه من هاد لا لين اللي حسبنا الاخرانيه ديال الكو دو برودكسيون، اللي هي لقينا بان باش نصابوا 50 صاك 50000 صاك كيتقام علينا ب 29.5 اللي كتشكلوا الاجماليه اللي هي 1,475,000. كنحطوه نيشان هنايا. كما قلت لكم قبيلات ما خاصكمش تغلطوا في لي طابلو، ولي طابلو عندهم العلاقات بيناتهم. اي حاجه حسبناها بحال هنايا حسبنا لو كود روفيان. لو كود روفيان هو اللي كنستعملوه في الريزولتا اناليتيك. هنايا الريزولتا اناليتيك يعني كنبيعوا 50000 وحسبنا لو كود برودكسيون ديال 50000. دونك غنلقاو هنا في المجموع 50000 هما داك الشيء اللي غنبيعوا. هنايا بالنسبه للمونطون عندنا 2 المليون هي بشحال كتبيع الشركه هذوك لي ساشي اللي فيهم لي بوشون، ولكن بشحال كيتقاموا عليها؟ بشحال كيتقاموا عليها من ا ل زد؟ كيتقاموا عليها ب 1,475,000. دونك غنديروا 2 المليون ناقص 1,475,000 غتعطينا 525,000. هي بشحال كتربح الشركه الا باعت 50,000 صاك. ولكن يمكن لينا نحسبوا كل صاك نشوفوا بشحال كتربح. هنايا الصاك الواحد بشحال كتبيعوا الشركه؟ كتبيعوا ب 40 درهم. كل صاك فيه 100 بوشون كتبيعوا هاد لونتربريز كتبيعوا ب 40 درهم. ولكن بشحال كيتقام عليها؟ كيتقام عليها كل صاك كيتقام عليها اللي من هنا جبناه بان كل صاك كيتقام عليها ب 29.5. يعني الا درنا 40 نقصنا منها 29.5 يعني كيكون عندنا 10.5. يعني كل صاك صابته الشركه وباعته ب 40 وكيتقام عليها ب 29.5، الشركه كتربح 10 دراهم فاصله 5 في كل صاك. هذه لا بارتي الاولى.